رانا نسكنوا في الحي هذا كاع، رانا مغبنا، راك تشوف الحالة، راك تشوف الميزيريا اللي انا فيها، السخانه، كلش كيف. وهذا هذو راهم جوارينا، رانا في حي واحد. راحوا مساكين يلقطوا القوت هكا، راهم سما يوميا، يعني كما يقولوا هما المعيلين الوحيدين الاهل تاعهم. راحوا بي كاش ما هكا يباسوا، الله غالب، راك تشوف. هذا ما نقول. ساكن في حي الفوضوي كارمان، وهذا الشعب تاعنا تشوف مسكين هذا كلشي الله غالب عليه، ما عندوش وين يروح، ولادهم يلعبوا هنا كلشي وحفروا لنا هذا الحفر هنايا. وماذا بينا حنا نطلبوا من السلطات كلشي تعاوننا في هذا الساكن هذا كلشي، رانا كلشي ما تقدش تعس ولادك، دار خدام دار ضوء كذا كلشي، ولادك صغار يخرجوا الله غالب، ويروح لك يلعب لك من كذا كلشي، شكون اللي يعسو؟ امه في الدار ما كاش يعسو، الله غالب. نقموا ماما ويشوفوا المعاناة تاعنا كذا كلشي، ونتمناو ان شاء الله من السلطات يشوفونا يديروا لنا حل، ما يخلوناش هكا مغبونين هاك، تشوف ولادنا راهم يموتوا الله غالب. هذه هي شنو نقولوا، ماذا بكم يعاونونا السلطات. جارهم، جار العائلة هذه اللي تلقات الصدمة، شنو نقولوا، الله يرحمهم، مساكين قلالين لقطوا في قوتهم هكا مساكين، ها جاب لهم ربي المصيبة هذه، شنو نقولوا، ربي يرحمهم. هي هذه البركة هذه راهي في شحال حافرينها، بصح ما كملوش المشروع تاعهم، قاعد في الطريق، donc مخاطر كبيرة رانا نلقاوها هنا، مخاطر كبيرة من الدراري، ها الحنوش، العقارب، الهوايش، الحمان، كل شيء كاع، كل مخاطر تلقاوها الدراري، نباتوا نظلوا نعسوا فيهم، نظلوا نعسوا فيهم. مع الحجر الصحي هذا زدنا قعدنا، كاين اللي خدام مسكين راه حابس، كاين اللي كان خدام سي حبس ما كاش وين يروح، ما عندوش وين يروح. وش نقولوا، ربي يرحمهم. رانا في المعاناة، الرجال يكون يخدموا مساكين يلقطوا لمهمتهم، طاحوا تبفاو، الله يرحمهم، الله يرحم أمة محمد جميعا. والشعب راه يعاني هنا، كاع يعاني، راهم هنا في الفوضى، راهم يعاني مساكين عن المرض. أنا عندي شير معوق في عمره 20 عام، كون نبغي نوريه لك نوريه لك، ورانا نعاني الحمد لله. مع الطريق ثلاث. يا خوتي رانا نعانوا، كل حاجة دايه حقها من عندنا، ما كاش حاجة زعما ما راهاش، ما كاش حاجة مش دايه حقها. شوفوا زعما هكا الوضع اللي رانا فيه، هذه الحاجة غير اللي راهي بانت، هذه الحاجة غير اللي راهي بانت، كل شيء راه داي حقه، الزنق داي حقه، الناموس داي حقه، هذا الفوضوي. شوفوا رانا نعانوا يا جماعة، رانا نعانوا، نطلب من السلطات ان زعما يشوفوا فينا يا بنا. هذه زعما غير الحاجة اللي راها تبان لكم راكم تشوفوا فيها، زوج دراري مساكين، زوج دراري غير هما عندهم، هذا ما عندنا، مساكن راهم راحوا طاحوا ماتوا، لا خاطرش علاه من قلة القوت، راح زعما باه يلمد كاش حاجة ولا يجيبها لهم، ورانا نعانوا، رانا نعانوا، زدتوا درتوا لنا هذا الحجر الصحي، يا شوفوا فينا، نطلبوا من الرؤوس تشوفوا فينا بنعم، خلاص الله غالب احنا ما طقناش، حال الله ولد. الا زعما الا رانا زعما الا عندنا زعما ديمقراطية ورانا نسالوا في هذه الدولة، شوفوا فينا. ولا ما نسالوش فيها زعما خلونا نموتوا كيما هكا كل يوم وكل يوم موتة عقب موتة. هذه زعما غير اللي بانت، كاين اللي يضربوا تريسينتي يقتلوا، كاين اللي زعما هكا تريسينتي تشوف تريسينتي خاطر نشعلوا خاطر 10 ما نشعلوش، رانا نعانوا من كل حاجة، كل حاجة، الطومبه ما كان حتى حاجة ماشي زعما داي حقها منا. خلاص ما عندنا زعما ما عندنا ما نزيدوا، اللي فينا يكفينا، اللي فينا يكفينا. donc حتى توصل حتى يلو زوج صبيان مساكين رايحين يلمدوا في القوت يموتوا ويخلوا امهم، امهم زعما راها في حاله لا يرضى بها. هذاك اللي يقدر يشوف. كانوا مساكين هي كانوا زعما هما يحوسوا يعاونوا العائلة، لا غالب غير هما عندهم، هما عندهم دوك لما زعما ما لايموش باش ياكلوا معاهم شا يديروا. كان هذاك الحل الوحيد تاعهم. ها طفرت فيهم مساكن راحوا طاحوا ماتوا. جواز طاح واحد جا الاخر يساعد فيه ماتوا في زوج، هاي قعدت مسكينه منهارها براسها. المشاريع السكنية اللي بدون دراسة بدون كاين بزاف امور راهي صاريه، كاين مشاريع بدون حراسة، كاين زعما كما نقولوا كيما هذه الطرق هذه ولا كيما زعما هذه تاع السكة الحديدية، لو كان عندها حراسة ما يصراش هذا المشكل، كون كاين زعما حراسة ما يصراش هذا المشكل. كون كاين حراسة ما يصرا والو، زعما نعطوا مثال زعما كون كاين حراسة كان الحارس ودي يروحوا بعدو من ثم، نعطوا مثال كيما دراري صغار ما يعرفوش يبعدهم، بصح حنا الله غالب. رانا زعما هكا عايشين غير هكا على ربي وخلاص، ما كاش حاجة اللي زعما تخلي بنادم.